السلام عليكم. اليوم رانا في la pêcherie. اليوم راح نحكي لكم شوية على الحوت. جينا عند خونا حانوت المرجان، دوك présenter لنا السلعة اللي عنده. ما شاء الله، انا شريت عليه déjà انايا، انا عاودت وليت له. بيبي راني لاباس كوانتيك bien. الله يحفظكم. قل لي، هذا القرنيط هو déjà منقي، déjà حاجة الاولى. هو نلقاو هنا القرنيط. déjà ينقي لك القرنيط لهنا. غلي وقطع. غلي برك، ما من الحالة وشباب. انا نستناو في الشاري، ما كاش الشاري. شاري لا لا لا، حسب ال prix، بصح قلنا à peu près les prix ونامي دور. ولا غير les prix، والله ما شاء الله يا الشاري باك واش يحوس؟ يحوس السومه. bien sûr. صحيح، طيب والله. قرنيط. شحال ال prix تاع القرنيط؟ 100000. 100000، كل يا الزوالي. بوليط 100000. 100000 كل يا الزوالي. la chasse 2300. مليحة هايلة. ليمون 120. الله يبارك. la crevette rose. rose هذه شابه عليك، الله يبارك. على حبه، الله يبارك، شوف. هذه حلوة كي السكر. على حبه، الله يبارك. 150. 150 الف برك. la mistelle، هذا poisson bébé اللي حوسوا هايل خويا. هذا poisson bébé. هذا خير من ال merlan. تشوفي هذا poisson bébé بزاف هذا. هذا poisson bébé. زبدة، هذا زبدة direct. bébé صغير 6 mois، فور له وطيلو. وطيلو direct. شو الله يبارك. كل جديد خو، الله يبارك. تقول له داير les lentilles. شوف هاي langouste، هذه معروفه، ما كاينش اللي ما يعرفهاش. حاجة شابه، الله ماشي غالية والله، دير 400000 الحبة هذه. الله يبارك. في les hôtels 15000 دينار. غالية غالية غالية. ما يخلعكم ما والو، رواح انا مع الزوالي. langouste 400000 طيحوا لها قيمتها كاع. bon، هذا rascasse معروف. rascasse bien sûr، هذا يروح les soupes بزاف، يروح les soupes بزاف. هذا الحوت ما هضرناش عليه، هذا ما فيهش الشوك. la lotte، la lotte حاجة شابه ثاني. هذا اللي يعطيه les bébés، هذا ال queue تاعو، الزاكا تاعو كي يجي كبير. هو ما شاء الله هذا fort. هذه la blanche. تحب بوراك en sauce grillé كيما هاي 120 رخيص. الله يبارك، هاي سوما شابه. merlan friture هاي. petit merlan ثاني حاجة شابه. هذا تاع البابور، هذا ماشي هذا local. هاي. 150. هاي كل يا الزوالي. هاو rouget، petit rouget. كاين كعبه، كاين ناس ما تحبش rouget d'Orange كبير، هذاك يقول لك فيه الشوك. فيه الشوك. هذا friture، هذا 120 mille ويدي. هاي. 120. هاي. 120 mille. الله يبارك. هذه الدورة تاع l'élevage. هاي الدورة تاعنا باينه، هذه اللي تدور بزاف. والله راه كيما يقول لك ما شاء الله السوق. حاجة شابه ثاني. في الصيف، والله في الصيف ما سواش هذا. الله يبارك. 50000. 50000 كل الزوالي. فايده فوق الفايدة. 15 الدجاج خير من الدجاج. جديد. كيفاش تعرف باللي جديد؟ كي تشوف السردين معوج يكون الاخر ديالو مالك. الله يبارك، شوف هاو ليمون، الله يبارك. ليمون tranche. حاجة كبيرة. هذا في الكبير. في الكبير tranche. Tranche وضرب خويا. وهذا chien de mer. Chien de mer. شو الله يبارك حي. ايه ما شاء الله. هو حي. شحال السومه هذا خو؟ Chien de mer 300 وهذا 300. الله يبارك، ما شاء الله. هذا خير من l'espadon هذا. ما شاء الله. L'espadon يقول لك فيه الزئبق. كاين ما ياكلش، c'est vrai. Les Français ما ياكلش l'espadon، والله ما ياكل. في بلاصة l'espadon يشوفوا الليمون، يدوا الليمون، ما يدوش l'espadon. الله يبارك. علاش؟ فيه الزئبق هو والطون.